اليوم نتحدث على موضوع له أهمية كبيرة لأي واحد يمارس مهنة الكهرباء اللي هو لي ميزور إلكتريك. لي ميزور إلكتريك بطبيعة الحال نحكو لهنايا على لي زاباراي دو ميزور إلكتريك اللي يقدر يتعامل مع ليليكتريسيان في الخدمة تاعو، واش هي لي نورم تاعها، واش لازم يكون فيها، وين نقدر نخدم بها. بطبيعة الحال أي اباراياج ميزور لازم نقراو عليه بعض الخصائص او لي كاركتيرستيك اللي لازم يكونوا فيه، يعني لي نورم اللي راهم مخدوم بهم هذا لاباراياج باه نقدروا نستخدموه في القياسات تاعنا بكل سلامة. يعني لا نورم الخاصة بلي زاباراي دو ميزور هي لا نورم 61010 هذه لا نورم هي اللي تنبوزي على الكونستركتور باه يحافظ ولا باه يحترم بعض الخصائص في أدوات القياس باه تحمي المستخدم لها. ترتكز لا نورم هذه على ثلاثة أشياء: لا كلاس داباراياج يعني ينتمي لكلاس 1 كلاس 2 كلاس 3 ودركا نبينوهم ونشرحو لي كلاس هادو. الكاتيجوري سير طونسيون يعني كاين كاتيجوري 1 2 3 ثاني دوك نوضحوها، وكاينه لا توني او شوك إلكتريك يعني التعرض للشوك إلكتريك. لي زاباراي دو كلاس 1 اللي حكينا عليهم في الكلاس داباراياج انه الكلاس 1 يعني لازم لاباراي يكون الكاركاس تاعها مروليي على تير، ما تقدرش تخدم بها بلا الكاركاس تاعها مروليي على تير، يعني لازم يكون بروتيكسيون بالديفيرونسيال. لاباراياج دو كلاس 2 هي لاباراياج دوبل ايزولي، يعني نلقاو السيمبول تاعها دوبل كاري، يعني ما كان حتى اوكين كونتاكت بين البارتي اكتيف يعني البارتي اللي فيه لو طونسيون لي كابل ولا مع الكاركاس، يعني كاين دوبل كاركاس دوبل ايزولي بالكاركاس بلاستيك. لا كلاس تروازيام هي كي نحكو على لا كلاس تروازيام، لا كلاس تروازيام هي اللي تخدم بالتي بي تي اس يعني بالجهد المنخفض جدا، يعني كيما 24 فولت و 50 فولت، يعني كاين ترانسفورماتور ديزولمون بيناتهم، كاين ترانسفورماتور يخفض الجهد. هذه لا كلاس تروازيام. كي نحكو درك على الكاتيجوري دو سير طونسيون، كاتيجوري دو سير طونسيون كاين 3 كاتيجوري. كاتيجوري 1 لي زاباراي اليمونتي بار ان ترانسفورماتور ديزولمون او باتري، يعني تخدم بال لاباراياج اليمونتي بار ان ترانسفورماتور يعني كمحول ولا في لي باتري. هذه لاباراياج كي نلقاو عليها كاتيجوري 1 رمز روماني كات 1، يعني نقدروا نخدموا بها غير في لي زاباراي اللي فيهم ترانسفورماتور ايزولمون غالفانيك ولا في لي باتري الكتريك، ما نقدروش نخدموا بها في حاجه اخرى. الكاتيجوري دو سير طونسيون 2، في الكاتيجوري سير طونسيون نلقاو رقم روماني appareillage domestique ou de laboratoire branché sur des prises électriques de phase neutre plus monopolaire de 230. Les réfrigérateurs, les téléviseurs, les oscilloscopes, les alimentations stabilisées, etc. أي شارج تخدم في البريز مونوفازي العادي عندنا تقدر تخدم بها تقدر تخدم مستوى باراي سير طونسيون كلاس تاعها كاتيجوري 2. كاتيجوري سير طونسيون تروازيام الرقم روماني 3 هي لي زانستالاسيون اندستريال، لي موتور لي ماشين لي سيركوي اونطري دان باتيمون، يعني باتيمون كي تجي تدخلها سيركوي اللي قبل ديجونكتور كامل راهي كلاس 3. الكاتيجوري سير طونسيون الكاتريام وهي الكبيرة فيهم هي لي بوست دو ديستريبيسيون، لي ترانسفورماتور لي ليني اريان سيرتان ايكيبمون اندستريال كيما لي زالتيرناتور لي جروب وكذا لازمتهم لا كاتيجوري الكاتريام. وهذه دوك نشوفوها في بعض الامثله على اجهزه القياس. لهنا رسم توضيحي على لي كاتيجوري سير طونسيون وين نلقاوهم. بعد من الكاتيجوري 4 في لي زالتيرناتور فورنيسور دينيرجي يعني ليني سونايل غاز. كاتيجوري 3
نلقاوها في ليني داليمونطاسيون د سيركوي ديريفاسيون كورت، يعني القرا في الميزون و لي زيكيبمون دي طابلو دو ديستريبيسيون باش تخدم في ان طابلو دو ديستريبيسيون في لا ميزون ولا لازمات كاتيجوري 3. هذه في لي زاباراي دو ميزور اللي رانا نخدمو بهم الملتي متر سوا ان فيريفيكاتور ابسونس دو طونسيون لازم تكون كاتيجوري 3. سيستيم ديكليراج في لي غرون باتيمون ولا سيستيم ديكليراج ديستريبيسيون تاع البلديه تاني لازماتو كاتيجوري 3. في لي لوجمون لابيليتاسيون لي بريز دو سيركوي ديريفاسيون لي بريز اللي راهم بعد الطابلو دو ديستريبيسيون 20 متر، هادوك نقدروا اللي بعاد على طابلو ديستريبيسيون ب 20 متر نقدروا نخدموا بهم كلاس كاتيجوري 2. والكلاس دو كاتيجوري 1 باينه نخدموا بها في تي بي تي اس. تي بي تي اس يعني انفيريور ا 50 فولت في الكونتي. يقعد البارامتر التروازيام اللي هو توني او شوك الكتريك فونكسيون تاع الكات كاتيجوري. كيما هذا الجدول يوضح لهنا واش لازم يكون هذه باه لاباراي هذه تقدر تقول باللي راهي صالحه في كاتيجوري 1 ولا راهي كاتيجوري 2 ولا كاتيجوري 3 ولا كاتيجوري 4. الكونستركتور لازم يدير عليها ديزيسي. كيما هنا في حالتنا هنا نحكو في 300 فولت يعني اللي هي فوق 220 فولت. في الكاتيجوري 1 يديروا لها تيست بطونسيون 1500 فولت، يعني تا تخدم مام راك لو كان تخدم وانت في بريز ولا يصرى بيرتيرباسيون في الريزو تطلع انستونطاني لا طونسيون حتى ل 1500 فولت لاباراي اللي عندك ما تحرق ما تصرى لها اكسبلوزيون ما يصرى لك والو. في الكاتيجوري 2 كيما رانا نتبعو في الجدول هذا التيست تاعها يكون تيست عند الكونستركتور 2500 2500 فولت، يعني في 2500 فولت تونيو شوك صرا بيرتيرباسيون حاجه اي حاجه في الريزو وتات ميزيري ما يصرى لك والو. في الكاتيجوري 3 يتسوها بال 4000 يعني 4000 فولت. في الكاتيجوري 4 يعني يتسوها ب 6000 يعني 6000 فولت. هذه النورماليزاسيون تقول كيما هكا. وكل ما طلعت لا طونسيون اللي رانا نخدمو بها تزيد لا طونسيون توني اون شوك اللي رانا نتستو فيها بالشوك الكتريك، يعني لاباراي هذه واش تحمل كي يصرى ان شوك الكتريك ولا نخدم بها. يعني ديما مصوفي ما تسمعش بلي اباراي حرقت في يدك ولا ملتي متر صرالو اكسبلوزيون ولا حاجه كيما هكا. درك ننتقلوا لبعض الامثله من لي زاباراي دو ميزير هادو ونشوفوا لي ريفيرونس والكاركتيرستيك اللي لازم نلقاوهم فيهم. أداة القياس الأولى اللي نقدروا نجربوا عليها ونشوفوا لي كاركتيرستيك هادو ونقراو البلاك سينياليتيك تاعها هو الفيريفيكاتور ابسونس دو طونسيون هذا فاكوم 701 701 A. كي نقراو لهنا نلقاو لا كلاس تاعو سي اون كلاس 2 يعني دوبل ايزولاسيون، هاو الرمز تاع الكاري دوبل كاري. ثم كي نقراو في لي نورم نلقاو لا نورم اللي حكينا عليها قبيله، لا نورم هاي 61010 لا كاتيجوري 3 كلاس تاعو يعني الكلاس توني او شوك قدها تكون هنا عندنا رانا في 600 فولت. في 600 فولت يعني في الكاتيجوري 3 راهو دارولو لي تيست تاعو بال 6000 فولت يعني ب 6000 فولت كيما موضحها الجدول. لا نورم الدوزيام اللي راهو عنده فيها لا نورم اي او سي هي انترناسيونال الكتريسيتي الكتروتكنيك كوميونيتي بلا نورم الدوزيام اللي راهو فيه. هذا لاباراي هذا نقدروا نخدموا به ميم في لي طابلو دو ديستريبيسيون بلا ما نخافوا، وميم الكاتيجوري اللي تعود طالعه تقدر تخدم في الكاتيجوري اللي بعدها يعني من طابلو ديستريبيسيون وروح نقدروا نخدموا بهذا الفيريفيكاتور ابسونس دو طونسيون. المثال الثاني اللي نقدروا نخدموا به هي ان ملتيمتر فلوك 373 بنس امبير متريك. لازم نقراو الكاتيجوري واش كاين لهنا. الكاتيجوري نلقاوها دو فوا، الكاتيجوري تاع البنس امبير متريك يعني الكابتور اللي الكورون والكابتور دو فولتاج يعني لي كابل. كيما رانا نشوفو لهنا الكاتيجوري 3 600 فولت، كاتيجوري 4 300 فولت يعني تهبط للنص كي تطلع الكاتيجوري تاعها، ولا كي نخدمو في اون دروا يحتاج كاتيجوري 4 تهبط لا طونسيون من 600 ل 300 فولت. لا كاتيجوري اللي نقدروا نخدموا بها في الميزير بلي كوردون تاعها هي الكاتيجوري 3 600 فولت، كاتيجوري 4 سي لو ميم 300 فولت. لا نورم اللي ممبوزيا في هذه لاباراي
هي لا نورم ان اف 10140. La classe de cet appareil de mesure est la classe 2, il y a le double carré. Un troisième exemple, ou le مثال الثالث هو le détecteur sans contact, la tension de flux kilovolt à l'aide 1AC-A2. La classe d'isolation تاعو ولا la classe tenue au choc هي la catégorie 4 1000 volts. و la classe d'appareillage هي classe 2 رانا نشوفو فيه دوبل كاري لهنا، يعني ايزولي ما كان حتى كونتاكت بين اون بيس ني حاجة مكشوفة و جسم الإنسان ولا. ونتمنى ان شاء الله نكون وفقت في الشرح هذا تاع الميزور لي زاباراياج دو ميزور. يعني اي انسان قبل ما يشري اي اباراي ميزور لازم يتاكد من الخصائص هذه بيحمي نفسه من شدة التيار الكهربائي، ولا يحمي نفسه من اي انفجار ولا أداة القياس وهو يخدم بها، يعني يكون محمي. والسلام عليكم.